من اكتر المشاكل اللي بنتسأل عليها في الصيدليه مشكله تساقط الشعر، ويمكن في الصيدليه في ادويه ومستحضرات ومنتجات كتيره جدا لتساقط الشعر. هنقدم لكم النهارده اقوى روشته لتساقط الشعر باسعارها والجرعات بتاعتها والمواعيد بتاعتها بالظبط ومكوناتها بالظبط وبالتفصيل. هنعرف النهارده الفرق بين تساقط الشعر الوراثي وتساقط الشعر التفاعلي. محتوى مهم جدا بيهم ناس كتيره جدا لمشكله مهمه جدا، تساقط الشعر من جوه الصيدليه. السلام عليكم واهلا بيكم من جوه الصيدليه. ومشكله تساقط الشعر وروشته علاجيه لتساقط الشعر تكون متكامله وقويه وتدي نتائج كويسه باذن الله. يمكن عشان نتكلم على مشكله تساقط الشعر، طبعا الشعر بيقع في الطبيعي من 20 ل 50 شعره يوميا، وده حاجه طبيعيه ما فيهاش اي مشكله مرضيه. لكن لو المشكله زادت ان احنا يقع من اكتر من 100 شعره يوميا، هنا بنخش في مشكله التساقط المرضي وعندنا مشكله تساقط شعر. يمكن تساقط الشعر فيه نوعين كبار من تساقط الشعر. يمكن تساقط الشعر الوراثي اللي هو بيبقى فيه جين موجود في الجسم وبيورث، هو ده اللي بيسبب تساقط الشعر. يمكن تساقط الشعر الوراثي ده بيبقى محتاج علاج على طول، يعني مدى الحياه، لان طبعا هو فيه مشكله الجين موجود، فده بيسبب تساقط الشعر، فعشان كده لازم علاجه يستمر مدى الحياه. تساقط الشعر الوراثي ده بيبدا في اواخر العشرينات، وبيبدا التساقط يبقى تدريجي لغايه لما نوصل مثلا للاربعينات او اوائل الخمسينات بيحصل صلع كامل. تساقط الشعر الوراثي دوت موجود في الذكور بنسبه 3 والاناث بنسبه 1، يعني موجود في الجنسين. في بقى النوع الثاني اللي هو تساقط الشعر التفاعلي، وتساقط الشعر التفاعلي دوت يعني في مشكله ما موجوده عندنا في الجسم، لما بنتعرض لتفاعل او لاجهاد او لستريس بتبدا مشكله الشعر دي، تساقط الشعر دي تبان. يعني مشكله مثلا زي عندنا انيميا او مشكله في الغده الدرقيه او مثلا مشكله في حمل او رضاعه، الكلام ده كله لما نتعرض لتفاعل، يعني مثلا زي عندنا امتحانات مثلا، او بنتعرض لستريس جامد وضغوط نفسيه رهيبه، او مثلا في تعرض لاجهاد للشعر بالسشوار وبالصبغه وبالحاجات دي، بيبدا تساقط الشعر يحصل. التساقط الشعر التفاعلي دوت بيبقى يمكن مختلف جدا، ان هو بيقول لك الشعر بيقع بالخصله، يعني بيقع كميه كبيره جدا، عكس تساقط الشعر الوراثي اللي هو كان بيبقى التساقط بتاعه تدريجي. التساقط الشعر التفاعلي ده لا، التساقط بيبقى كثيف جدا وبيحصل بصوره كبيره جدا. تساقط الشعر التفاعلي المفروض علاجه بيبقى ان احنا بنعالج سبب المشكله اللي حاصله، وفي نفس الوقت بنعالج الشعر من 3 ل 6 شهور وخلاص، عكس التساقط الوراثي اللي احنا لازم علاج طويل مدى الحياه. نيجي نتكلم على روشته لتساقط الشعر تكون متكامله. لازم عشان نعرف ان الشعر عموما ليها دوره حياه. اول حاجه مرحله اسمها الاناجين فيز. الاناجين فيز دي من 2 ل6 سنوات، دي الفتره اللي بتبقى الشعره فيها في كامل قوتها ونضارتها وحيويتها، وبتختلف من 2 ل6 سنين. عشان كده بيبقى في ناس شعرها طويل لان الاناجين فيز دي بتبقى عندها 6 سنين، في ناس شعرها بيبقى متوسط لان الاناجين فيز فتره النمو بتبقى عندها 4 سنين بس، وفي ناس شعرها بيبقى قصير لان بعد 2 الشعره بتبدا تقع. وده اللي بيفسر ليه ناس شعرها بيبقى طويل وفي ناس شعرها بيبقى متوسط وفي ناس شعرها بيبقى قصير. بعد الاناجين فيز دي بتيجي مرحله الكاتاجين فيز، اللي هي مرحله من 2 ل 3 اسابيع، وهي مرحله التقلص، يعني الشعر مش بيقع فيها ولكن الشعر خلاص نموها بيقف وبتستعد للتساقط، دي من 2 ل 3. وبعد كده يحصل مرحله التولاجين فيز اللي هي من 4 ل 6 شهور، اللي هي بتبدا بقى فيها مرحله التساقط. اي دواء هنتكلم عليه في روشته الشعر من دوره ان هو يزود طول مرحله الاناجين فيز، يزود طول مرحله نمو الشعر، وفي نفس الوقت يقلل قدر الامكان مرحله التولاجين فيز اللي هي مرحله تساقط الشعر. بالنسبه للروشته بتاعتنا اللي هنتكلم عليها النهارده لتساقط الشعر، يمكن اول حاجه لازم يكون فيها فيتامين للشعر من جوه عشان يديله الطاقه والنشاط والحيويه داخليا. ويمكن الفيتامين اللي هنختاره للشعر لازم يكون وانت بتختاره فيه 3 منتجات. اول حاجه الكرياتين اللي هو بيوصل الدوره الدمويه للشعر وبيخلي فيها حيويه، والبيوتين اللي بيجدد خلايا الشعر وبيخلي الاناجين فيز اللي احنا اتكلمنا عليها دوره النمو تطول، والميلانين اللي هو بيأخر الشيب وبيقوي الشعرايه. فعشان كده ال3 منتجات دول لازم يكونوا في المنتج اللي انت هتختاره لفيتامين الشعر بتاعك. يمكن لو احنا اتكلمنا على المنتجات اللي موجوده ونقدر نعتمد عليها كويسه جدا للشعر، يمكن في حاجات مستورده وغاليه وبتدي نتائج كويسه جدا بس للاسف سعرها غالي شويه، زي البرفكتيل والبرفكتيل بلس، منتجات كويسه جدا وفيها الحاجات اللي احنا قلنا عليها، بس سعرها بيتراوح من 400 ل 600 جنيه، وده يمكن مش كل الناس بتقدر تجيبها. فعشان كده في حاجات تانية بتبقى فعاليتها كويسه جدا بس بننزل بالسعر بتاعها شويه، زي الهيرتون والهايبوتانسي والبانتوجار، دول بيبقى سعرهم من حوالي من 80 ل 90 جنيه شهريا، بيبقى نتيجه كويسه جدا وفي نفس الوقت اسعارهم اقل كتير جدا من البرفكتيل والبرفكتيل بلس.
لو برضو الامكانيات مش سامحه ان احنا نجيب الحاجات دي، في عندنا البيوتين والاسجوبين، دول عباره عن بيوتين بس بيدوا نتائج كويسه جدا، والشريط بيتراوح من 5 ل 6 جنيه وبيدونا نتائج كويسه جدا. مع فيتامين الشعر اللي احنا هنجيبه برضو لازم يكون فيه مكمل غذائي بيدي الجسم المعادن المطلوبه لنمو الشعر، زي الزنك والمغنيسيوم والحديد والنحاس. من اهم الحاجات اللي احنا ممكن نعتمد عليها كمكمل غذائي لو عايزين حاجه مستورده وغاليه، في المادوفيتا والسنترم، كويسين جدا فيهم عناصر كويسه جدا، بس برضه سعرهم بيتراوح من 200 ل 250 جنيه. لو عايزين حاجه تكون اقل في السعر شويه، عندنا حاجات برضه كويسه جدا وفيها المكونات دي بنسبه كويسه جدا، بتبقى الاسعار بتاعهم من حوالي من 20 ل 30 جنيه. بالنسبه لفيتامين الشعر هناخده كبسوله بعد الفطار وبعد العشاء، وبالنسبه للمكمل الغذائي هناخد كبسوله واحده بعد الفطار. خلصنا اول بند في الروشته بتاعتنا اللي هو فيتامين الشعر والمكمل الغذائي. نيجي بقى لحاجه، طبعا ان احنا الشعر بيتضر من بره زي ما بيتضر من جوه. اخدنا الفيتامين والمكمل الغذائي عشان نغذي الشعر من جوه، هنيجي للوشن اللي هو هيغذيه من بره. بالنسبه للوشن اللي هنستعمله، في حاجات هنستعملها للتساقط الوراثي اللي هو بيقع سنه سنه وبيقع على طول ومحتاجين استعمال مدى الحياه، وفي لوشنات اخرى هنستعملها للتساقط التفاعلي اللي احنا عندنا الشعر بيقع زي ما اتكلمنا مره واحده نتيجه تعرض لستريس او ضغط او اجهاد. بالنسبه للتساقط الوراثي احنا محتاجين علاج زي ما اتفقنا مدى الحياه، لان الجين بتاعه موجود في الجسم مدى الحياه، فعشان كده هنعتمد على ماده مهمه جدا اللي هي ماده المينوكسيديل. وماده المينوكسيديل من الحاجات الكويسه جدا اللي بتدي نتائج كويسه جدا، وفي منها تركيزين، 2% ده بالنسبه للاناث و5% بالنسبه للذكور، لان احنا قلنا يمكن تساقط الشعر الوراثي بيبقى بيحصل بنسبه 3 ل1، ذكور 3 واناث 1، يعني قدام كل 3 ذكور بيحصل لهم صلع وراثي بيحصل فيها قدام انثى واحده بيحصل لها نفس الصلع الوراثي. فعشان كده المينوكسيديل عندنا مهم جدا. هو يمكن عيبه ان احنا لازم نستعمله مدى الحياه، وطبعا دي حاجه مفروغ منها لان احنا نستعمل علاج الشعر الوراثي برضو مدى الحياه. الحاجات اللي احنا الاحترازات اللي احنا لازم ناخدها بالنسبه للناس اللي بتستعمل المينوكسيديل، ان هو لازم يبقى بعيد عن الوش، بحيث ان هو ما يحصلش رذاذ للمينوكسيديل على الوش، لان ممكن يعمل انبات لشعر الوجه. وبرده لازم نغسل ايدينا كويس بعد استعمال المينوكسيديل عشان لما ايدينا تيجي على وشنا ما يحصلش انبات لشعر الوجه بالنسبه للاناث. بالنسبه للمينوكسيديل موجود بتركيزات كتير وباسماء كتير. احسن حاجات اللي احنا ممكن نستعملها هو الهير باك بلس، ده 5% وسعره 105 جنيه، وفي المينوكسيلوك ده ب 52 جنيه اقل شويه، وفي البرفكتوديل دوت ب 30 جنيه. ثلاث اسعار مختلفه والثلاثه بيدوا نتائج كويسه جدا. مينوكسيديل 5%. بالنسبه للاناث او السيدات في مينوكسيديل 2%، في الهيرباك اللي هو 2% ده ب 73 جنيه، وفي برضو الاي اي جي مينوكسيديل ده حوالي ب 49 جنيه، وفي كمان هير جلوب ده ب 30 جنيه مينوكسيديل 2%. جرعه المينوكسيديل بتبقى 6 بخات بالليل لفروه الراس وبتدلكه في الراس ومش بيتغسل. بالنسبه بقى لتساقط الشعر التفاعلي، اللوشن اللي نستعمله مش هنستعمل مينوكسيديل عشان احنا لازم نستعمله مدى الحياه، واحنا مش محتاجين في تساقط الشعر التفاعلي استعمال مدى الحياه. احنا عندنا مشكله زي ممكن تكون انيميا، غده درقيه، حمل، رضاعه. لازم اول حاجه نعالج المشكله اللي هي مسببه تساقط الشعر دي. يعني لو انيميا نعالج الانيميا، غده درقيه نظبط هرمون الغده الدرقيه، حمل ورضاعه ناخد فيتامينات تعوض الفيتامينات اللي احنا فقدناها اثناء الحمل والرضاعه. نيجي بقى بالنسبه للشعر اللي بيتساقط ده هنستعمل لوشن، وقلنا مش هنستعمل مينوكسيديل، هنستعمل لوشن. وفي عندنا في الصيدليه حاجات كتيره جدا لوشنات كويسه جدا لتساقط الشعر التفاعلي. اهم حاجه اللوشن اللي نستعمله يكون فيه مركبات معينه. اهم المركبات دي الكافيين، والكافيين ده طبعا اللي هو موجود في القهوه، هو مركب بلوري بينبه الجهاز العصبي ان هو يوصل الدوره الدمويه كويس جدا للشعر، فبيخلي قوه في الشعر كويسه جدا. كمان مع الكافيين زيت شجره الشاي اللي هو بيبقى ليه خواص مطهره بالنسبه لفروه الراس، عشان لو في قشره بتسبب تساقط الشعر ده يخلي القضاء على القشره، وفي نفس الوقت التساقط الشعر يبقى قليل جدا. زيت السمسم من الحاجات الكويسه جدا اللي هي الزيوت الخفيفه اللي هي بتبقى مضاده للاكسده، فبتحافظ على الشعر من التلف فتره كبيره. ومن الحاجات الكويسه جدا الجينسنج، وزيت الجينسنج دوت مهم جدا عشان يجدد فروه الراس ويحفز البصيلات ان هي تنتج شعر باستمرار. واخر حاجه زيت البابونج، وزيت البابونج دوت مطهر لفروه الراس وبيعيد حيويه شعر بسرعه كبيره جدا. من الحاجات الكويسه جدا اللي موجوده في الصيدليه بس للاسف سعرها غالي جدا اللي هي كامينو موتو سبراي. كامينو موتو ده اخد براءه اختراع اعشاب يابانيه ان هو براءه اختراع لتوقف تساقط الشعر، بس للاسف يعني ثمنه بيقارب يعني الاف الجنيهات، حوالي 1000 جنيه. فطبعا ده طبعا مش كل الناس بتقدر تجيبه لان ثمنه غالي فيه جدا. في نفس المنتجات دي او بديل للكامينو موتو هو سيريو بيب لوشن، والسيريو بيب لوشن نفس المكونات بس بسعر اقل بكتير، هو ب 150 جنيه السيريو بيب لوشن.
ولو في حاجات برضو عايزين اقل في السعر شويه، في عندنا 3 منتجات كويسين جدا زي توب هير، زي التريس، زي السترونج فيل. ال3 منتجات دول برضو فيهم المكونات اللي احنا قلنا عليها، وبيساعدوا كويس جدا في تساقط الشعر التفاعلي. جرعتهم بتبقى برضو 6 بخات بالليل كل يوم لفروه الراس، وبتدلكوا وبنغسلهم قبل ما ننام. مع اللوشن في حاجه مهمه جدا برضو المفروض ان احنا نستعملها، هي الامبولات. وامبولات الشعر مهمه جدا ان هي بتجدد خلايا فروه الراس، وفي نفس الوقت بتحفز البويضوسيلات ان هي تنتج شعر جديد، وبتحافظ على الشعر من الاتربه والعوامل المؤكسده، وبتدي للشعر رونق، وبتمده بفيتامينات كويسه جدا. من اهم الامبولات اللي موجوده في السوق طبعا في برضو امبولات مستورده وغاليه، بتبقى زي فيتشي ودوكراي وكامينو موتو وانافاجين. الحاجات دي كويسه جدا وفعاله جدا، ولكن سعرها بيبقى غالي شويه، بتعدي الامبول حوالي 80 او 90 جنيه بالنسبه للامبول الواحد. لو حبينا برضو ننزل في السعر شويه بحيث ان احنا نستفاد وفي نفس الوقت ما نكلفش الميزانيه عالي، في برضو امبولات اللي هي هير ميكس وتوب هير. الحاجات دي كويسه جدا وسعرها بيبقى حوالي 20 او 25 جنيه بالنسبه للامبول. بالنسبه لجرعه الامبولات بتبقى 2 سم كل 3 ايام، يعني مرتين في الاسبوع، بتتحط على فروه الراس. ال 2 سم بتوزعوا على فروه الراس وبيتدلكوا لمده 4 او 5 دقائق، وبننام بيهم مش بنغسلهم. دي من الحاجات الكويسه جدا. يبقى اللوشن والامبولات مهمين جدا بالنسبه لتساقط الشعر، اذا كان الامبولات في تساقط الشعر الوراثي او التفاعلي، وقلنا بالنسبه للوشن اذا كان مينوكسيديل او زيوت طبيعيه بالنسبه لتساقط الشعر التفاعلي. ممكن نستعمل كل المنتجات دي والحاجات دي ونلاقي برضو الشعر بيقع. ليه؟ لان احنا ممكن نكون بنستعمل شامبو مش طبي فيه سلفيت او مواد كيماويه بيبوظ كل اللي احنا بنعمله دوت. فعشان كده لازم لما نستعمل شامبو يكون طبي. والشامبو الطبي فايدته ان هو بينظف الشعر من عوامل الاكسده والاتربه اللي احنا بنتعرض لها طول اليوم، بيحسن برضو الدوره الدمويه، وبيقي الشعر من الاجهاد والتقصف. يمكن بالنسبه لما تيجي تختار شامبو طبي، في 4 منتجات برضو او 4 مكونات لازم نخلي بالنا منهم. اول حاجه الكافيين، والكافيين زي ما اتفقنا في اللوشن ان هو بيحسن الدوره الدمويه. من الحاجات الكويسه جدا زيت اكليل الجبل وزيت الجوجوبا، اللي هي ليها عوامل مضاده للاكسده، فبتحافظ على الشعره ان هي من التلف ومن التقصف. ومن الحاجات الكويسه جدا برضو اللي هو الستريك اسيد، لازم يكون موجود في الشامبو الطبي اللي احنا نستعمله، لان الستريك اسيد ده بيعتبر بمثابه بلسم، لان طبعا الشامبوهات الطبيه ممكن تكون بتنشف الشعر شويه، فعشان كده الشامبو الستريك اسيد بيعتبر زي كونديشنر او بلسم، بيحافظ على الشعر ان هو من النشفان او الهيشان. ومن اهم الشامبوهات اللي موجوده في الصيدليه يمكن في برضو المستورد زي اكرينال وفيتشي وسيباميد، والحاجات دي برضو احنا اتفقنا ان هي كويسه جدا، بس برضو يعني مش كل الفئات تقدر توفرها، فبرضو في حاجات بتبقى اقل شويتين وبتدي نتائج كويسه جدا. من الحاجات الكويسه جدا اللي هو تريتو شامبو وسترونج فيل شامبو وريجو شامبو، الحاجات دي برضو كويسه جدا. بالنسبه للشامبو الطبي هنستعمله مرتين اسبوعيا، بنسيبه على الشعر من 5 ل7 دقائق وبعد كده بنشطفه. دي يعني كانت اهم الحاجات اللي احنا اتكلمنا عليها. الروشته عشان نرجعها مع بعض هيكون فيها مكمل غذائي وفيتامين للشعر، دول مهمين جدا، ولوشن اذا كان مينوكسيديل بالنسبه لتساقط الشعر الوراثي، او زيوت طبيعيه بالنسبه لتساقط الشعر التفاعلي. هنستعمل معاهم الامبولات مرتين في الاسبوع اللي اتفقنا عليها اذا كانت غاليه او رخيصه، وفي نفس الوقت هنجيب كمان الشامبو الطبي اللي هنستعمله مرتين اسبوعيا. اقوى روشته لتساقط الشعر موجوده ان شاء الله، تكون بتدي نتائج كويسه جدا، وفي نفس الوقت تكون النتائج مرضيه. يا رب يكون ان شاء الله المحتوى افاد عدد كبير من الناس، ولو حضرتك او حضرتك عجبكم المحتوى يا ريت تشاركوه مع اكبر عدد من الناس، عشان باذن الله الفايده تعم، وباذن الله نلتقي في محتويات جديده تكون مفيده من جوه الصيدليه.